عايزين ننظف السجاد بتاعنا من غير ما نقعد كل شويه نغسله ونهلكه بالمساحيق، وفي نفس الوقت بياخد مننا وقت ومجهود كبير قوي. ايه مشاكلنا مع غسيل السجاد؟ ان هو تقيل وبيحتاج يعني عضلات قويه جدا، وفي نفس الوقت ان هو بيحتاج مساحيق كتير وميه وشيل، وبيتنشر وقت طويل جدا عشان خاطر ينشف. وبعد ما بننضفه من الاتربه والاوساخ اللي فيه بنفقد لونه وحيويته، والانسجه بتاعته بتبتدي بعد كده تبوظ. طيب احنا عايزين ننضفه من غير كل الهسل ده. هقول لكم على طريقه بسيطه وسهله هنخلينا ان احنا ننضفه باستمرار وبمنتجات بسيطه ومش مكلفه. هنجيب طبق فيه ميه وهنحط فيه شويه من البيكنج صودا، وبعد كده معايا شامبو تنظيف السجاد بتاع فلاش. اهم حاجه الشامبو اللي نستخدمه ما يكونش بيرغي. وبعد كده معايا كلوركس للالوان. بعد ما بندوبهم بنبتدي نحط الفرشه الناعمه في قلب الميه. انا مش هطلعها بكل ميتها دي على السجاده، كده السجاده هتغرق وهتقعد كتير قوي على ما تنشف، وهحتاج ميه كتير عشان اشطفها. لا، انا هنزل الميه منها خالص، هسيب فيها حاجه قليله قوي ان هي يدوب تنظف معايا الاتربه والاوساخ اللي في السجاده. هننزل من الفرشه الميه على قد ما نقدر. ما تقلقوش من الرغوه دي، الرغوه دي بسيطه، ده شامبو مخصص للسجاد، فالرغوه اساسا بتهبط بسرعه جدا. اهم حاجه ان الفرشه تكون ناعمه، ما عدا السجاد الصوف هو الوحيد اللي ممكن يحتاج فرشه خشنه شويه، لكن باقي السجاد بيحتاج فرشه ناعمه عشان ما تاثرش على الانسجه بتاعه السجاد. دلوقتي هنشطف السجاد. احنا معانا ميه هنحط فيها شويه خل بكمفورت او دوني، بس نتوصى بيه على قد ما نقدر عشان خاطر يطري انسجه السجاد وفي نفس الوقت يخلي ريحته حلوه. وبعدين هنعمل الاتي، هنحط الفوطه. لو طلعناها بكل الميه مش هتنشف السجاده كده، مش هتنشف. احنا بنحاول نغسل ونعصر ونشطف على الناشف. احنا بنحاول نشيل اثار الكلوركس والشامبو. زي ما قلت لكم ان الشامبو اصلا الرغاوي كانت ضعيفه جدا، مش يعني ده مخصص للسجاد، مش رغاوي محتاجه شطف. بالمنظر ده السجاده اولا نبتدي بتنظيف السجاد. اول حاجه في البيت يتكنس الاول ويتنضف بالطريقه دي ويتنشر. على ما نخلص تنظيف البيت كله هيكون نشف. ودلوقتي احنا كده نضفنا السجاد وخلينا الالوان ورجعت تاني زي الاول من غير ما نأذي الانسجه بتاعته ولا يفقد حيويته، ولا شلنا وحطينا وبهدلنا الدنيا ميه ويقعد اسبوع على ما ينشف. نضفناه من غير الهسل ده كله بمكونات تقريبا موجوده عندنا في كل البيوت.